صحتكم عيني، شلون صحتكم؟ خل اضحككم. لو شلوني حسام شردوا، حسام الا شوية شردوا. جام كان زين، 5000 اشتريتها، قلبت الدنيا اليوم. يوم رحت ويا صاحبي، والله طالع ويا صاحبته، رحت وياه جايبه قرايبه كلها تقلب. اني الله الله، حسام السترة زينة، نوب السترة سمول ومتشتف بيها. بس قالوا لي شنو هاي الكليات؟ شردوا شردوا، هاي الشباب غير مستوية. وعلي شوف هاي اللقطة سويتها اني، صدق نسيت اقول لكم. وطلعت وياه هاي، عود حكيت وياه، عود يعني الشمس خويه حرامات مغيمة، خرب الأم فشلت. حتى قال لي لا اسمع ناظر وين الشمس؟ قلت له ما دا اقدر، انا كل ما اطلع لازم اناظر. سويت هاي الفقرة، شايفين هاي الفقرة وتتقلب الله، وهي 5000 بجيبي حرام بالحرام. قلت له دير بالك تعزمهن، دير بالك خمسة لا اثنين فلافل ما يجيبن. تقلبت اليوم كلش، خربت من الضحك. فد لقطات هناك، هاي الشباب المستوية كلها مشنجين، هالعضلة شنزين كلها مشنجين، والنظرات والخزرات. انا قضيت ضحك، انا ما طلع صخلة والعباس. رحت وياه شبعت قهر، اسبوع كنت واحد وياه، ما لك شغله، وجبت صاحبتها ملكة مال جمال العالم وشرد، طلع صخلة تحكي كله معلق، خربت من الضحك هيك كلها. okay باوع تقول لي لهنا وكافي، وايد ضحكت وانا ما اعرفك. قلت على وش تضحك؟ شنو قابل قدامك قرود احنا؟ okay شدوا قلبت اليوم، اليوم كلش فرحان. بس انا جيت والله طبيت حتى على البيت تقلبت. انا ما طبيت امي قالت لي مؤت الكرفك، ظل بهالسوالفك، لا زواج لا تشتغل شغل بيه خير. قلت لي ما دا اقدر، ما دا اقدر، ما دا استطيع، ترى اسوي مقطع انزله، ما اقدر ما اقدر، كلش مرتبط علاقتي بالفيس. قلت له هو بالعلاقات العامة شردوا سترة زينة يعني المناظر 5000. شلون حسام الرسام الا شوي ايش رد؟